ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ووجدك عائلا فأغنى. ألم يجدك يتيما ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأما اليتيم فلا تقهر أما اليتيم فلا تقهر وأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تقهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. ما شاء الله.